حبايب الحلوين، وكانت نجوى قاعدة في اوضتها وفاتحة الراديو بتسمع غنوة. قامت سألت اخوها منير: انت تحب تطلع ايه؟ ومنير قعد يفكر ويفكر ويفكر. اطلع ايه؟ ايوه، اطلع دكتور مشهور. وانت يا نجوى تحب تبقي ايه؟ في كل شارع دكتور، واتنين وتلاتة واربعة وخمسة وستة، ويمكن كمان في العمارة الواحدة نص دستة. قصدك تقولي ايه؟ قصدي اقول لما انا ابقى دكتورة اهو في دكاترة